المدرسة وهي شدينا دابا ياك جابك transport. دايرين بعدا لاباس عليكم، اخباركم؟ مرحبا بكم مع فيديو جديد اولا vlog جديد. المهم هذا vlog ماشي روتين. المهم البنات بغيت نشارك معكم اليوم. مصطفى بعدا السلام عليكم، بخير يعني كلشي مزيان، مرحبا بكم معنا اليوم ان شاء الله. المهم البنات بغيت نمشي لسوق الصالحين نشوفوا الاسراء شي ناموسيه. المهم شوية بشوية، المهم بغينا نشوفوا لها دابا شي ناموسيه ونتشارك معكم. المهم خليكم معنا وكملوا الفيديو حتى الاخر، راه نمشي غير نشارك معكم اي حاجة تما الا لقيت شي حاجة مزيانه، حيت صراحة انا بغيتها فيها المجوره لتحت، وهذوك اللي كيكونوا واجدين ما كيكونوش فيهم مجوره ولا داك ال coffre لتحت ال rangement، تيكونش فيهم rangement تحت. داكشي علاش نشوف الا كانت شي وحده واجدة راه ناخذوها، ما كانتش راه غندومانديوها يصايبوها لينا ان شاء الله. وهانتوما معانا ياك اسراء تاخدي ناموسيه ياك وبيرو، غاد ناموسيه وبيرو. شنو عاوتاني؟ بيرو ناموسيه. وشنو عاوتاني؟ وماريو. كتقول لينا بغيت ناموسيه وبيرو وماريو. بغيتي كلشي ان شاء الله بنتي، شوية بشوية ونكملوا لك بيتك ياكي كون زوين ديال اسراء. يلا قولي لهم ها نتوما معانا، قولي ها نتوما. قولي غتقول هذا الغدا كتحشم. يلا المهم البنات المهم البنات هنا جينا اختي نديرو المازوت. هادو من داو الدوران، وجينا ناكلو هنا الحوت. صراحة خديت غير ليا انا شوية، مصطفى ما بغاش. خديت الطبيسي ديال اللوبيا، طبيسي ديال الفريس، خديت للدراري هكا طبيسي ديال الشلاضه. صراحة البنات زوينة عندهم شوية ورخيصه، قدامنا هنا الطبيعة. المهم عندهم داكشي زوين، شوية 260، وديك الطبسيل ديال الفريس 7 دراهم، طبسيل الشلاضه 240 واقيلا 10 دراهم والله ما عقلت. طبسيل اللوبيا تا هو ب 7 دراهم ولا 5 دراهم، يمكن 5 دراهم. المهم صافي. المهم هنايا كندير لكم جولة في سوق الصالحين. شفنا واحد الناموسيات عند واحد السيد صافي، وهنا درت لكم جولة خفيفة ظريفة. المهم ديما صراحة كنمشي لسوق الصالحين كنلقى عامر، كنبغي نصور لكم بحال هكا لقطات كنلقى عامر. دابا مشينا في هاد الوقيته جوية 4:30 5 بحال هكا، كان باقي ما عمرش بزاف، وجيناه من الجهة الفوقانيه كانوا ما كاينش الناس بزاف، السبت والحد اللي كيكون عامر. صافي درت لكم هنا جولة خفيفة. هانتوما الموديلات ديال النوامس، هذا هو المحل اللي دوماندينا عنده ناموسيه ديال اسراء. المهم راه جا مقابل مع الحوانت ديال الشوايات. هذا المحل المهم هو عنده جوج محلات. بالنسبة للثمن البنات 1400 درهم، فيها rangement تحت. المهم اللي بغى العنوان بالضبط نشاركو معكم ان شاء الله. بصراحة زويونين. هانتوما شوفوا هاد الموديلات ديال الفوق. هادو الماريوات ديال الكوليس. المهم البنات دابا عاد خرجنا من عند مول النوامس اللي مشينا عنده. المهم اختارينا اللون اللي بغينا والناموسيه كيفاش بغينا، حيت واخا كاينه rangement لقينا فيها rangement. قال لنا بان داك المجوره كيكونوا يعني rangement احسن من المجوره، كيكونوا ما صحاحش بزاف، يعني الا بقى الدري صغير هكا كيشف على الناموسيه ولا شي حاجة غيهبط. صافي اختارينا rangement من الاحسن وتكون طالعه شوية من الجناب باش الناموسيه ما تبقاش. المهم تتكمل ونجيبها للدار، وديك الساعة غنشاركها معكم ان شاء الله. يلا المهم البنات تهلاو في راسكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم. ها انتم اختي سوق الصالحين قرب يبدا المغرب دابا.